السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي مرحبا بكم معنا من صفحتكم صفحة أثاث ثقة. أثاث ثقة اللي عودتكم دائما بالجديد، وهذه المرة جبنا لكم un salon تحت اسم Relax كما راكم تشوفوا فيه خوتي. هذا الصالون اللي يحتوي على 7 places كما راهو موضح امامكم في الصورة، حاجة بزاف شابة بزاف solide كما راكم تشوفوا فيه. les pieds تاعو في ال bois hêtre خويا اسلام قرب نشوفوهم. les pieds تاعو كما راكم تشوفوا في ال bois hêtre حاجة bien finie، فيه الخياطة تاعو finie ما شاء الله، ما فيش هذاك le défaut تاع خياطة، حاجة بزاف شابه. و plus على هذا صالون جاي clic-clac style clic-clac كما راكم تشوفوا فيه، يعني حاجة بزاف شابه وحاجه moderne خوتي كما راكم تشوفوا فيها. ال prix تاع هذا صالون 14 مليون و800 بالنقل 48 ولاية. رانا عاودنا ولي لكم، وهذه المرة جبنا لكم صالون تحت اسم XS خوتي كما راكم تشوفوا فيه. هذا الصالون اللي مخدوم ما شاء الله، يعني تحفة فنية خوتي، حاجة بزاف شابه. même القاعدة تاعو confortable كما راكم تشوفوا خوتي، يحتوي على 7 places كما راهو موضح امامكم في الصورة، حاجة بزاف بزاف شابه. أثاث ثقة دائما نجيب لكم مليح ونجيب لكم الحاجة شابه خوتي. اضربوا نظره عامة على هذا الصالون كما راكم تشوفوا فيه، حاجة بزاف شابه. même prix تاعو بزاف raisonnable خوتي، او اللي كيحتوي على 7 places. ال prix تاعو 13 مليون و800 بالنقل 48 ولاية. ابقوا معنا نزيدوا لكم صالون اخر. رانا عاودنا ولينا لكم خوتي، وهذه المرة جبنا لكم صالون تحت اسم هارلي كما راكم تشوفوا فيه خوتي، حاجة بزاف شابه، مصنوع المطله تاعو بال HR خوتي كما راكم تشوفوا فيها، والظهر تاعها بال D 30، القماش تاعو بال Enzo خوتي، عندك ال carcasse تاعو بال bois rouge، و les pieds تاعو كما راكم تشوفوا فيهم بال bois خوتي كما راكم تشوفوا فيه، حاجة بزاف شابه تحفة فنية خوتي كما راهي موضحة امامكم في الصورة. فيه 7 places، حاجة بزاف شابه. ال prix تاعو 18 مليون و800 بالنقل 48 ولاية. خوتي اللي حاب يستفسر ولا يتصل بنا على الارقام اللي ظاهره اسفل الشاشة. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، سلام.